لولا في جريح يساند في روحه ويطيح خاطر من لولا في جريح يساند في روحه ويطيح الخاطر من لولا في جريح يساند في روحه ويطيح الخاطر من لولا في جريح يساند في روحه ويطيح خاطر من لولا في جريح يساند في روحه ويطيح الخاطر من لولا في جريح يساند في روحه ويطيح الخاطر من لولا في جريح يساند في